بونسوار لي شيرين، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم مزيانه وتو سباس بيان الحمد لله شي فو. بور لي بيرسون اللي كيسولوني على لابو ديالي مازال شي شويه صراحه بون سي اون اميليوراسيون، ولكن مازال ما رجعتش ليا ديك لابو ديالي. دونك اليوم ان شاء الله غادي يكون فيديو جديد على غفله صراحه، سيتي با بريفو انني نديرو. يلاه داز عندنا من يلا خرجنا من الخدمه وغادي للدار، ولكن قبل ما نمشيو للدار خصنا نديرو لي كورس باسكو ما درتهمش هاد الويكاند هذا. سامدي كنت خدامه وديمونش كان عندي بزاف لا جورني شارجي، خصني نخدم مع لي كليون ديالي باسكو كوم جو فوزي دي راني جي ريبري لي رونديفو ديتيتيك وكلشي. دونك فوالا دونك خصني نوجد شحال من حاجه كانت تبعاني. دونك لا جورني كانت عندي فريمون شارجي وكاع داكشي اللي كنت كنديرو في الويكاند ما درتوش. دونك اليوم بريفو انني نديرو وغنديروه مجموعين ان شاء الله. دونك دابا ديريكسيون سوبر مارشي غنمشيو نتغداو حيت خاصني شحال من حاجه. الياغورت الخضره حتى هي ما بقاتش، بون غادي ناخذ كلشي من السوبر مارشي، ما غاديش نمشي للسوق سينو غادي نضيع الوقت بزاف. ندخل للدار ندوش وعندك قلت لكم خصني ندخل للدار ندوش حيت دابا شاك جور كندوش بوغ لا كريم هيدراتونط. راه فريمون لابو ديالي حالتها حاله. بون دابا شي شويه كيما قلت لكم بون راني متبعه لو تريتمون، نشوفوا شنو غادي يعطي ان شاء الله انصومبل. غادي نقول لكم شنو فينالمون عطاني. كيما قلت لكم دابا خارجين من الخدمه غنمشيو نديرو لي كورس وندخلوا للدار نوجدوا العشيوه ندواش نوجدوا الغديوه ديال الغدا والفطور ديال الغدا. دونك فريمون عندي اون سواري تري شارجي و تري سبيد غادي نديروها انصومبل. بون عارفه غادي نطيح هكا مي او موان نعس وانا مرتاحه ندير لي طاش ديالي كاملين. دونك بلا ما نخوي عليكم من بلا بلا خليونا نمشيو نتغداو وعاد نمشيو للدار. مي افون تو سا غادي ندوزو لمسيو بريكولاج باسكو خصني ناخذ دي زيتاجير بوغ البيرو باسكو جاني ديك البلاصه ديال البيرو خاويه ومازال خصني نبدل لا ديكوراسيون ديالو و خصني ناخذ ان بابي بان. دونك بوغ لي بيرسون غادي تكونوا ديجا شفتوا عندي واحد الحيط في الحيط اللي فيه لا تيت دو لي في لا شامبر اكوشي في السومو، داك اللون منين شرينا الدار هكاك داير. دونك كل مره كنبقى ناجل خصني نشري بابي بان خصني نشري بابي بان. المهم كل مره تنقول المره الجايه دابا قلت غادي نمشي نتقدى من المرجع اللي كاين فيه مسيو بريكولاج وغنديكم معايا ونشري لي زيتاجير ونشوف لي بابي بان اللي كاينين تما. الا عجبني شي شكل غادي ناخذو، سينو نشوفوا شنو غادي نديرو. انت نمشي للايكيا ولا نشوف. بون خليكم معنا. بون حنا في مسيو بريكولاج جيت نشوف لي زيتاجير كاينين بحال هادو كتجي سامبل وكيجيو فيها هادو من هنا من الجناب. راه هادو شحال دايرين 129 درهم. كاين هاد لا كولور كاين في لو بلون وكاين عاوتاني هادو 110 درهم كيجيو على هاد الشكل. وهذه هي اللي عندي فوق لا تيت دو اللي عندي هاد الموديل هذا داير 95 درهم حتى هو زوين صراحه كيجي حليلو. غير هو هذا فين كتوحلي ما كتلقايش شنو ديري هنايا. بحال دابا هنايا دايرين غير لي كادر، انا فريمون عندي داكشي صغير هو اللي كنقدر تخشى ليا هنا. مي لي بلونط وداكشي عندي كبير دونك ما هزاش. جو بريفير صراحه هادو اللي شي شويه واسعين باش نلقى كيفاش نلعب فيهم. جو بونس غادي ناخذ وحده من هذه وحده من الاخرى وخلاص. كاينين هادو كل وحده الثمن ديالها 139 175. هادو كيجيو سامبل. بون فينالمون جا عندنا باسكو هو كان في جهه ديال لي سبوت بدل ليا الراي غناخذ جوج من هادو. تجي وحده هكا وحده تجي هكا فوق البيرو ياك احسن. وحده ب 110 دونك جوج ب 220. اللي فيه كتسولوني على ديك الشبيكه اللي فيها البصله وبطاطا ومهم كل مره شنو كندير فيها. راه بحال هذا الشكل تقريبا. ها ما كاينين في مسيو بريكولاج. هذه دايره ب 219. فوالا هذه ديما كتسولوني عليها. راه خديتها من مسيو بريكولاج. ديما كل مره كنجاوب شي جوج ثلاثه ديال البنات في لي كومونتير. ها هي كيفاش دايره. سي تري براتيك. هي اللي كنغسل بها لي فينيتر وكلشي. دايره ب 49 درهم في مسيو بريكولاج. بون حنا كنختاروا لي بابي بان. بغيت شي حاجه هكا مدفونه تكون كولور وحده ولكن ما شوف شحال فيها من هنا. المهم هذا داير 325 درهم
نشوفوا شحال فيه. قلت لكم بغيت اون سول كولور ولكن تكون فيها شي حاجه هكا مدفونه. بون كاين صراحه داكشي زوين في البابي بان، غير انا ما بغيتش الالوان حيت غنبقى محتمه كل مره خصني ندير لا ميم كولور. شوفوا بحال دابا هذا تا هو زوين، ماشي نجبدو نشوف. فوالا هو هذا اللي قلت لكم عجبني. المشكله دابا هذا عندنا حنا 11 44 وهذا فيه 10 زادتي خصك تاخدي منه جوج. هذا ودابا هذا فيه اكثر من هذا. هذا فيه اكثر من هذا. هذا فيه اكثر من هذا، دونك هذا خصك تاخذ منه جوج. تا هو جوج وهذا جوج. فهمتك. Le responsable du département textile trouve à la pièce 5. Ça. شكون خدينا هادي كنا خدينا هادي هاد لا برجر هادي فوالا. من اروع ماشي من اروع احسن بونبون عندي هي هادي. هاد ورترز اوريجينال هادي. بون انا ديما كناخذ هادي. دابا عرفتي شنو فاش جبتي لي هذيك فيها كلشي مخلط. عرفت عندنا الاخر مره كنسافر جاب لي واحد الباكي كبير فيه كلشي هادو كاملين وبغيتو صراحه ولكن ما كاينش. كاين خاصك تاخدي حاجه وحده كتلقاي فيها نوع واحد. ناخذ هادي ما عرفت كي دايره ديال القهوه. ناخذ هادي دايره بحال لي غوم كتعجن. ناخذ حسيتي بالشمسة في هدي والشي الاخر لو خليو العبارات يميلو ويلا ميكنا ونسينا ما تقلش لحت علينا ما انت مرسى ما انت مينا ما السفينة ما بالينا وبينا نغرق وخلينا. بون حنا يلا دخلنا للدار. جو في بارطاجي معكم بريفمون شنو خديت. بون لي كورس راني حاولت نصور لكم ما غاديش نعاود نوريكم باسكو صراحه ما عنديش الوقت بزاف راكم عارفين. وخديت هاد لي دو ايطاجير فينالمون هما كيفاش كيجيو حتى لصقهم. ما غاديش نلصقهم اليوم، جو بونس حتى الغدا ولا المهم ماشي اليوم بعدا. وخديت هاد سبوت هذا بوغ لا كويزين باسكو عندي لا لوميير قليله بزاف وفاش كنكون كنصور لكم شي فلوق سورتو في الليل ما كيكونش كيبان لكم داكشي مزيان. دونك هذه لي بلو بويسونط على هذيك اللي عندي دابا. بون وعدنا غادي نركبها بما انا ندخل ندوش ونخرج ونوجدوا العشيوه ديالنا مجموعين. واللي زوين في هذا السبوت انا نوريكم ما كتحتاجوش انكم تقبوا السقف باسكو فوالا كيفاش كدير. فهمتوا كتديروا العبار نتوما اللي بغيتو. فهمتوا المهم تركبها ونشوف لا ديفيرونس. جيسبر انها تكون فريمون اون ديفيرونس باسكو سي سي با الكا جو في اتر ديسو. بون انا ندوش ونخرج ونوجدوا العشيوه ديالنا. بون انا يلاه خرجت من لا دوش عندنا نجمع الدار. المهم هنالي جو فيان دو ميتراطي لو فيزاج. بزاف ديال البنات سولوني على لي برودوي اللي خرج ليا الديرماتولوج بوغ وجهي ساشون كو وريتهم لكم في لو فلوغ. راه فاش كنوريكم شي حاجه جو سي كو غادي تسولوني عليها ما كنوريهاش غير باش نصورها. دونك فوالا فو فيت ان سكرين بور لي بيرسون انتريسي. فوالا هادي لا كريم هيدراتون دو فيزاج فوالا من لا روش بوزي. و لا ميم شوز بور لو كونتور دي زيو سميتو الترا زيو من لا روش بوزي. فوالا هو هذا فرانشمون بديت كنلاحظ الفرق. فوالا انتما شوفوا لابو ديالي راه شي شويه اللي بريونط. المهم ما تديوش على هاد الحبوب هادي اللي نافخه ليا النيف لا بيريود وما دير.
المهم انا هذا الوجه هذا لو مو هذا جات فيه الدقه، سي با غاف غادي نصبروا معاه. كتسولوني على بزاف ديال الحوايج اللي كنكون ديجا مجاوبه عليهم في لو فلوغ. باغ اكزومبل هاد البيجامه هادي في لو فلوغ اللي كنت بينتها لكم واول مره غادي نلبسها وقلت لكم منين خديتها من لو سيت كوي ولا كوي، ما عرفتش كل واحد كيسميوه. ومالغري هادشي كامل كنبقى نلقى الاسئله في لي كومونتير، عافاكم يحاولوا تفرجوا في الفلوغ كامل وغادي تلقاو كاع لي ريبونس ديال لي كيسيون اللي غادي تكونوا باغيين. باسكو بعض المرات كنجاوب 2 3 فوا وكنلقى ديما السؤال كيعاود يتعاود ليا. بون سي با غاف. دونك هذا لو بيجاما هذا سولتوني عليه بزاف ديال المرات في هذاك لو فلوغ اللي كنت لبستها. هذه خديتها من لو سيت كوي، راه كنت خليت لكم لو لين ديالو. بون شوفوا غير لا فيديو اللي غادي تشوفوني لابساها فيه راه غادي تلقاو لو لين ديالو. دونك كما قلت لكم بعدا نجمع الدار هناني غادي نمشيو دابا نوجدوا العشيوه ديالنا. غادي ندير دي تاكيتوس خفن زبن غاديهم معنا للغدا ونتعشاو بهم اليوم ان شاء الله. وغادي ندير هكا شي غادي نقطع لي فخوي وايا وغدو ولا شي حاجه وصافي. هذا مكان نتلاقاو في الكوزينه نوجدوا ناكلوا. يلا الوغ رجعت معكم من لا كويزين. لا لومينوزيتي جاتني صراحه شي شويه بلوز انطونس كو هذيك اللي كانت. انا جاني بحال شي شويه كاين لا ديفيرونس. خليو لي لي زافي ديالكم ان كومونتير. دخلت لا كويزين عندنا جمع الدار دوشت الشعري غادي نخليه هو الاخر باسكو غادي نطفرو باش يصبح لي هكا شي شويه ويفي، ما غندير ليه لا حراره لا حتى شي حاجه. دونك غادي نرد التقديه كل حاجه بلاصه. راني وريتكم شنو خديت. بغيت نبارطاجي معكم غير هاد لا باطا صابلي خديتها على شكل قليب. بون كاينه كاري كاينه مدوره كاين بزاف ديال الشكيلات ب 17 درهم جوج كيجيو واعرين بزاف. هاد لا باط صابلي ديال مرجان ولي شنيك ولي لي بتي بون شوكولا صراحه عندهم لا بون كاليتي مرجان كيعجبوني بزاف عندهم. دونك جاتني 17 درهم بهم بجوج زوينين. كندير فيهم انا غير لا كريم باتيسير وكيوي ولا فريز ولا كل مره شنو كندير. بون هذه ما غاديش نديرها اليوم حتى شي نهار اخر ان شاء الله نبارطاجي معكم الوصفه. هنا عندي واحد الصدر ديال الدجاج كان شاط ليا من البارح. دونك درتو في الثلاجه هو اللي غادي ندير به دابا لي تاكيتوس. غادي نقطعو ايمانسي ونوريكم الوصفه سهله مهله وبنينه بزاف بزاف بزاف. دونك نقادو التقديه نردو كل حاجه بلاصتها وعاد نبداو الوصفه. يلا فوالا. دونك كيما شفتوا قطعت الفلفله ايمانسي غنزيد لها شويه الملحه نتوما بودر والبزار ونخليها تشحر حتى تنزل شي شويه. فوالا. دونك هنا غنزيد الدجاج ديالي وغندير نفس التوابل ملحه بزاف
شفتوا لا بودر وغنزيد شويه ديال الصوجا. فوالا دونك هنا الدجاج ديالي غادي نخليه حتى يطيب مع الفليفله، وعاد نزيد لهم لا كريم فريش غير شويه حتى يطيبوا مزيان. دونك حتى الاخر غنوريكم شنو غادي ندير لهم. بون هنا غادي نوجد لو ديسير ديالي. دونك غادي ندير فيه ياغورت، مونك، بانان. غادي ندير غير نص مونك باسكو بزاف. صافي هو الدجاج ديالي مع ديك الفليفله بزل. دونك هنا غنزيد لهم شويه د لا كريم فريش صافي، وغادي نخلط كلشي. الوغ فوالا لي شيري. المهم هنايا غادي ندير 6 ديال لي تاكيتوس. اول حاجه غادي نبدا بها هو هاد لاصوص برغر، هاد امورا كتجي لذيذه بزاف. دونك غادي ندهن هو الاول. ابخي غادي ناخذ الفرomاج كاري، كناخذ ديما هذا ديال الشيدر. غنوريكم الباكي ديال اور بلون واعر بزاف حيت كيذوب فريمون، كيذوب وكيجي بنين بزاف. هو اللي غادي يفرشوا هكا من التحت. ابخي غادي ناخذ لا فارس ديالي، غادي نحاول نحطها هكا بالشكل طولي. صافي دونك اخر حاجه غادي ندير له الفرomاج غابي هكا من الفوق. صافي دونك اخر حاجه يمكن لكم هكا غير تروليوهم ودهنوهم هكا شويه بالزبده وتخشيوهم في الفران وصافي. انا هاد المره غادي نديرهم في باليني على هذا الشكل هذا. فوالا دابا غيتحلوا. ها هما وجدوا، ساليغ
super bon. C'est une recette très facile ou rapide ou voilà, c'est un sandwich هكا تديوه معكم الخدمه. هنا عندي ياغورت مع لي فروي. دونك لي دو زوطر راه مازالين كيتكرياو وحنا غادي نمشيو نتعشاو ونخليو هذوك هما اللي غادي نديو معنا. وقيله اليوم غادي ناكلو جوج لواحد باسكو فينا الجوع كوميم. ما درنا لا غوتي لا حتى شي حاجه. راكم شفتوني دخلت دوشت فريمون من هادي لهادي. دونك نتعشاو ونرجع معكم. فوالا المهم حنا تعشينا الحمد لله. سيتي سوبر بون. غير جربوا هاد لا روسيت والله ما غتندموا عليها. وإلا جربتوها بارطاجيوها معايا كالعاده سوغ انستغرام باش نبارطاجيها ا مون طور انا في لا ستوري. فوالا دونك فرقت عليه على جوج ودفرتو هكا باش يصبح لي شي شويه ويفي. ما بغيت ندير ليه لا سيشوار لا بلاك لا حتى شي حاجه. دونك كنعس بيه بحال هكا وكيصبح مزيان. دونك فوالا كيما شفتوا وجدت البيزا ديالي. دابا هي حدايا غادي ندير شي شويه ديال المونتاج. وعندي régime à faire au cours de la journée inchallah pour des rendez-vous وغنمشي ندير دودو. دونك وصلنا لنهايه الفلوق ديالي واخا ما كنسخاش بكم. انستغرام ديالي ها هو ما تنساوش تابعوني عليه. كنبغيكم بزاف. بوسه كبيره مني ليكم وتهلاو في راسكم بزاف ونتلاقاو في فيديو جديد وقريب. باي باي.